طيب كان في مقولة بتقول learn at the morning and practice at the evening، يعني اتعلم الصبح ومارس بالليل. احنا كنا بنحضر مؤتمر دلوقتي عن امراض الكبد والجهاز الهضمي، مؤتمر كبير في القاهرة. كنا بنحضر السيشن بتاعتنا كانت الانساينال الترا ساوند، الموجات الصوتية على القولون والامعاء الدقيقة واهميتها في تشخيص الامراض القولون، خاصة امراض القولون التقرحي وكثير من الامراض اللي احنا ممكن نعملها حاجة اسمها early detection او كشف مبكر بالموجات الصوتية. انا خلصت المؤتمر من هنا وكانت لي جالي شاب عنده 18 سنه عنده كرونيك دايريا او اسهال مزمن اكثر من 15 او 20 يوم، وكنا جربنا معاه ادويه، جرب ادويه كتير جدا قبل كده. فطبعا عملت له بعض الفحوصات وفحصته بالقولون، التحاليل كلها كويسه جدا، ولكن القولون لما انا فحصته اللي فيه جزء من القولون اللي هو على الناحيه الشمال اللي هو الديسنج ومنطقه الريكتوسيجمويد في سيكرنج، يعني في تخانه في جدار القولون. لو احنا شفنا الماسكولوزا والسبميكوزا ثيكند طبعا طالعه 4 مللي وواحده طالعه 3.8، يعني اكتر من 4.5 مللي. لما تكون اكتر من 3 مللي بنشك يكون في التهاب قولوني تقرحي او ألسراتيف كولايتس. طبعا هنبدا فورا نعمل منظار قولوني عشان ناكد التشخيص ونشوف القصه اخبارها ايه. هي الفكره كلها ان احنا بنعمل حاجه اسمها ايرلي ديتكشن او كشف مبكر لامراض الجهاز الهضمي، خاصه الامراض المزمنه او مش سهله التشخيص بالظبط. فدي طبعا ايرا مهمه جدا جدا ان احنا نقدر نشخص كثير من الامراض عن طريق اجراء سهل جدا اللي هو الموجات الصوتيه على القولون والامعاء الدقيقه. شكرا.